السلام عليكم. اليوم التجربة الاجتماعية، راح نطلب بطل دم من اهل كركوك، نقول لهم يابا عندنا حالة انسانية بالمستشفى ومحتاجين بطل دم، خلينا نشوف يتبرعون لو لا. تعالوا وياي. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ محتاجين تبرع، عندي حالة طارئة، تبرع بالدم بالمستشفى. هسه دم؟ او زائد. عندي حالة بالمستشفى الازادي وما عندي حدا. دم. تفضل بالسيارة. عندنا ماطور هنا، وين نخليه؟ عادي، خليه يمي. والله بس نرخص. لا. والنعم من عندك. تجربة اجتماعية، بس كاميرا، الولد جاي يصور، تاج راسي اخويا، ممنوعين من عندكم، جاي يشوف انسانية اهل كركوك، والنعم من عندكم، ما تقصرون. السلام عليكم. السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يخليك.